هذا البرنامج مقدم لكم من طرف كوتي سبور. كوتي سبور منتوجة المغربية للألعاب والرياضة. MDGS نربحوا الرياضة. مستمعينا الكرام، الرجاويات والرجاويين، اصدقاء البودكاست ديال بيرجيكو على راديو رجا، كنرحبوا بكم في هذا البودكاست الجديد ديال هذا الاسبوع اللي غنتكلموا فيه بطبيعه الحال على فريق الرجاء البيضاوي واخر المستجدات ديال الفريق الاول. طبعا مجموعه ديال الحوايج غادي نتكلموا عليهم. بدايه موضوع الساعه، الانتدابات مع القرب ديال النهايه ديال هذا الميركاتو، واش الرجاء البيضاوي غيعزز الصفوف ديالو او لا. ولكن قبل ذلك مع الاصدقاء يوسف الشاني، مهدي الزكراوي، سي فضيل عبد اللهوي، غنتكلموا على هذا الاسبوع الكبير اللي دوزاته الرجاء واللي كان فيه الهضره بزاف ما بين الجزائر والجديده. يوسف الشاني مرحبا. مرحبا بك منير. مهدي الزكراوي اهلا. اهلا خويا منير. مزيان بعداك؟ صافا رباح وتعادل من الجزائر مزيان. فضيل اهلا وسهلا. اهلا منير، كي داير انت بعدا؟ والله لا بخير الحمد لله. حنا كنلعبوا على البقاء. يوسف الشاني، مهدي الزكراوي، فضيل عبد اللهوي، هذا الاسبوع اللي دوزات بعد الرجاء قبل ما ندخلوا المواضيع الساعه ما بين الجزائر والجديده، كيفاش شفتي هاد المتابعه وهاد؟ شوف، الله يحسن العون اللعابه والستاف، لان باش تبقى من الخميس تقريبا اللي فات الجزائر لعبتي من الفتح ومشيتي. يمكن هذا اطول ديبلاسمون مورا داك الديبلاسمون الشهير ديال سوريا وجنوب افريقيا، قطعتي جوج قارات. الدراري داروا اللي عليهم. اللي مهم هو داك الفوز على الجزائر، لان كيبان لي بان لوبجيكتيف ديال يعني لا بريوريتي عند المكتب هو داك لا كوب ديال محمد السادس. 2-1 نتيجه جد ايجابيه في انتظار الماتش روتور، ساشون كو كيفاش غتكون وصلتي ل 9 فيفري، كيفاش غتكون حالتك يعني او نيفو بليسور اون تيرم دو لا بريباراسيون دو جوور. غادي تلعب بزاف الماتشات من هنا ل 9 فيفري. بالنسبه علاش قلت لك الله يحسن العون اللاعبين، لان كيفكروا لعبوا الماتش ديالهم ديال الجزائر، كان كيفكروا في تيزي وزو. لي ريزو سوسيو ما زقاوش على الماتش ديال الجديده اللي ما تلعبش. وسيرتو الا سمحتي لي، دوك اليومين اللي كانوا قبل الماتش ديال المولوديه اللي باقي التساؤل، واش لاعبين، واش راجعين، واش ما راجعينش، واش باقيين، واش ما باقيين. لا، هادشي كنقول لك بان التركيز كان مشتت بالنسبه للاعبين، ولكن رغم ذلك ربحوا مولوديه، تعادلوا مع جي اس كابيلي اللي كان اعتبروا انا فوز. علاش؟ لان راه سي 3 بوين كاع 4 بوين، وهذيك كنا هضرنا عليها شحال هذه من 4 نقاط مع لادفيرسير ديريكت. دونك تو لا نوتراليزي، خليتيه بعيد في بلاصتو، وانت ان شاء الله غادي تجرب شويه عليك الماتش ديال الترجي وفيتا كلوب. دونك جو بونس كو لوبجيكتيف اي اتان، ساشون كو كانت واحد لا بريسيون انورم على اللاعبين ديال الرجاء، على المسؤولين، على الستاف. لو كان خسرتي شي خسره في تيزي وزو، كان يقولوا انتم ما جيتوش لعبتوا خسرتوا هذه. دونك الله يحسن العون اي واحد اللي كان مشارك في هذا الاسبوع الطويل للجزائر. انا بالنسبه لي اوبيراسيون ريوسيت و جو بونس كو سي دو بون اوغور بور لا سويت. نسول المهدي قبل ما ندخل معاه الانتدابات وداك الشيء، هذا الاسبوع كيفاش عشتيه انت؟ وهو ما ساهلش من البودكاست اللي داز لدابا. سي صح، الله يلا نفضل. وماشي شي حاجه اللي مولفينها. دو ديبلاسمون لالجيري ديجا هما صعاب. ديجا عندك دو ماتش في الجيري، ديجا هذه صعيبه. حنا زدنا صعبنا لنا شويه بالريزولتا كونتر الفوس، لان بيسكو ضحيتي بالفوس دونك وليتي خصك ضروري دير ريزولتا في هذوك لي دو ماتش. دونك انت زدتي عليك هذه القضيه، وزاد عليها داك الشرينات كامل على الجديده. راه هضرنا زعما بالتفاصيل على داكشي. هي دارت تا داك الهضره على داك الماتش، حتى هي خلات الاثر، رخات بالدير. دونك زدنا دي شوز اللي زادوا صعبوا. غوسو مودو زعما هاد الرحله الجزائر كانت مزيانه، لان جبنا فيكتوار في الماتش اللي عندنا في الي روتور اللي هو لا كوب اغاب، اللي بالنسبه لي هذا العام بريوريتي ما خصناش نزقلوها. اي الماتش اللي خصنا نمشيو نجيبو فيه التعادل ولا ما نخسروش، تعادلنا فيه مزيان. غوسو مودو مزيان. ابري نقدروا نهضروا على حيت كوميم هاد لي دو ريزولطا
بلاتي الله يرحم انت غتبدا لي عاوتاني بيان انت كطلع غادي هو انت بيان كتمهود سور. لا تسمع فاضل يلا اسمع فاضي واش يهبط عندي انا بالنسبه لي الرجاء دوزت اسبوع ممتاز زعما بصراحه. اذا كانت الرجاء خسرت هاد الماتشات بجوج راه تقدر تقول عادي، حيت لاعب برا وخسرتي تقدر تجوستيفيها. جبتي الرباح في كاس محمد السادس باش الماتش روتور سهلتيه عليك واحد شويه سهلتي واحد شويه ايوا المهم راه ماركتي جوج بيوت جوج بيوت برا، راه هما بادين خصهم 2-0 باش يتاهلوا، 1-0 ما يدير لهم والو، دونك خصهم يماركيو جوج بيوت، ماشي ساهل تماركي جوج بيوت في كازا بلا ما يتماركا عليك. و في كاس في العصبه جبتي التعادل، كان يقدر يكون النتيجه احسن ولكن وكان يقدر يكون خسران ودابا عندك 3 النقاط على شبيبه القبائل و6 النقاط على فيتا كلوب، راك قربتي مازال ما وصلتي ولكن قربتي. وفي هذا الاسبوع زيد عليه حتى ديك القرار ديال الرجاء انه يقاطع الماتش ديال الجديده حتى هو ميساج مهم كنصيفطوا للمعنيين بالشأن الكروي هنا في المغرب. دونك انا جو بونس كو الرجاء وصلت بزاف ديال لي زوبجيكتيف في هذا الاسبوع، نقدر نقول غير ان هذا شيء ايجابي. وصلت بزاف ديال لي زوبجيكتيف في هذا الاسبوع، صوف ان الجمهور باقي كيتسنى الانتدابات، الكلمه اللي كنسمعوها هذه شهر، ولكن دابا ولات لا بريسيون اكثر لان ما بقى والو، شحال باقي 5 ايام ولا 6 ايام باش يتسد بقى والو. الجمهور كيبان ليه انه ما كاين حتى شي حاجه. يعني شنو كيبان لكم نتوما الصوره كيفاش باينه، مع العلم انه ملي كتجي تتبع من بعد هذه النتائج، لانه الهضره على الانتدابات قبل ماشي هي الهضره على الانتدابات دابا، كاين بزاف ديال الاراء. حنا نحاولوا حنايا نقسموا هذا الشيء ونشوفوا نفصلوا نهضروا كاع على الاراء اللي كاينه. غنبدا بالمهدي اللي بقيتي غادي طالع دابا. المهدي لا حيت مهدي دابا انت عندك كل شيء مزيان بخير، الجيري ما لعبناش في جديده مي. لا شوف انا لا في ديالي عند الانتدابات الريكروتمون الى كلير، البوزوان كاين، ما نبقاوش نكذبوا على راسنا. لو بوزوان ولا لو رونفور؟ لا لو بوزوان اي لو رونفور جوج، لان عندك اون سيزون كتلعب فيها بليزيور كومبيتيسيون، لو فيت ان يكون عندك كل بوست دوبلي سا سي ان بوزوان، سي با ان رونفور. كي يكون عندك ان رونفور الا كنتي لاعب غير على البطوله وما عندكش رومبلاسون ديال لاريير دروا ولا ما عندكش رومبلاسون ديال الكاسور، وي هذا سي ان رونفور. مي ملي كتولي لاعب على 3 لي كومبيتيسيون، هذا سا دوفيان ان بوزوان. دونك انا جو بارل فريمون دان بوزوان. هاد السيمانه اللي دازت مزيان ديال الجزائر، الا هضرنا على لي ماتش سي با دي ماتش كون ميتريزي. كان عندنا واحد البارامتر اللي مزيان خصو يكون عندنا، خصو يكون، ما يمكنش اون ايكيب شامبيون ما يكونش عندها، وكان عندنا اللي هو الزهر. كان عندنا كوميم الزهر. كان الفار في لا ليغ دي شامبيون وماشي في لا كوبا غاب، كل دي ريزولطات تبدلوا. الفار عطانا بينالتي مع المولوديه وحيد الشباب القوي البينالتي، سون بارلي داك لورجو ديالنا ديال مالونغو اللي حتى هو مي غير سي دي بارامتر. غير هو باش حنايا بكل امانه حنا كنهضروا هنايا في الرجاء، كنقولوا حنا بكل امانه راه كان بيان سور الشبيبه حتى هو بيان سور البينالتي ديالهم، البينالتي اللي تعطى للرجاء مع المولوديه اللي مو فلاغرون كو البينالتي اللي تحيد الشبيبه القبيله. هادشي كاين، مي هادشي مزيان، هادشي هاد الزهر خصو يكون عندك لا بغيتي، ولكن هادشي مونطر بانك راك غادي فهمتيني، غادي ما عندكش بوكو دو مارج، ساشون كو ما مرتاح ساشون كو نتايا لاشيتي لي ديرني ماتش البطوله باش تمشي اليز للجزائر. ما يمكنش تمشي اليز واخا طلعت انت دابا لاشيتي الماتش ومشيتي فريمون لعبتي مزير. كون جو دي مزير جو بارل كونتوني. وكاين مهدي راك لعب برا ما تنساش بيان سور. دابا شوف حنا راه قلنا بان واحد السانتيتيك اللي متفق معكم، راه قلنا بان راه قلنا لو ريزولتا سي ان تري غون اكسبلوا. راه ما عندوش انا غير دابا كنهضروا على لا سيزون كامله وعلى القضيه ديال البوزوان ديال حيت عاوتاني راه واحد الوقيته كونتر شبيبه القبيل راه كدير ان شونجمون باش تدخل مذكور، sachant que l'arrière droit déjà باقي في التيران. هادشي ça peut rentrer dans la tactique ديال l'entraîneur, mais ça montre les limites ديالنا.
ليميت ديالنا كاينين ما نخدموش على راسنا في هذا لو رومبلاسمون. انا ما متفقش معك بان سا دومون زعما كتبين لا ليميت وشنو سا مونطخ ان داك لاري غوش ولا لي غوش ديال في الكوتي غوش اللي كان فيه الدويك مسكين اللي دائما كيطلب ان اللاعبين يعاونوه تكاو عليه. دونك سيتي ان شوا tactique. Donc c'est un choix tactique, c'est pas حاجة limité parce qu'il devait absolument mettre un autre gars شيكو كان رحيمي يخلي الهبطي مثلا ويخلي رحيمي لان رحيمي هو ديجا كانت غتكون هضره اخرى كتكون هضره اخرى و لا سوليسيون كتكون اسهل دي مومون دويك افيك كيكونوا ديما جوج قدامه داخ كان ضروري يرجع مدكور ويدير متولي اغوش في لاتاك باش يحاول يتحكم في هذاك لو كوتي غوش لان راه الرجاء كون خسرات كره نربح الجزائر هنا في المغرب حاجه ما تكون انا فهمت المهدي فين غادي على اساس ان عندك دي ليميت في لا ليست لا باسكو ماشي واللي باينين هاد لي ليميت باينين لو سميتو كسوسوا الكوميتي ولا لونتينور راه هضروا قالوا البارح الزيات قال لك يسون تران دو ترافايي على دي جوار دونك راه كلشي عارف كاين لو بوزوان. ولكن راه قال شي حاجه مهمه عاوتاني قال بان راه كنا خدامين على شي ملفات ديال بمعنى لعابه اللي ما جابش فيهم الله. دونك هذا سي ان بوين كي فو دير بان الكوميتي عارف كاين بوزوان وخدم عليه دابا لحد الان مازال خدم على حدراف وما صدقاتش وراه تا هو سي ان بوزوان حدراف فريمون ان بوزوان باسكو دو مومون جمال السلامي اتصل بحدراف وعطاهم لاكور اللي كان هو في السعوديه وقال لهم انتم لا بريوريتي فهمتي قال لهم فاش غنجي انتم الاولين وغنذاكروا هادي والسيد بدل الراي ديالو فهمتي دونك من حقه لانه هو اللي يديها في لاكارير ديالو حيت حتى واحد ما غيتحاز معاه في الاخر فهمتي دونك حنا كاملين متفقين بان واخا كاين تساؤل ديال شكون اللي خلاه يبدل رايه. شوف الفلوس هما شوف لا وداكشي اللي وقع بين داكشي اللي وقع بين الدار البيضاء والرباط يمكن اسمع لو نير دو لا غير سي لارجون صافي هادشي اللي كاين بلا ما نبقاو هو ملي كتشوف هادشي من برا علاش كيبان لك باللي شويه الجو متوتر الجمهور مقلق شويه و امباسيون زعما وما فاهمش لي زونجو هادي شهر وحنا كنقولوا الكاس الكوميتي ديال وما تحرك كاين هذا الاحساس انا من كنقرا الناس اش كيكتبوا هادي ودابا دخلنا وزيد كاين انا بالنسبه لي كاين واحد المشكل بعدا ديال التواصل واحد الوقت نتفاهموا ما بيناتنا شنو هي هاد لا استراتيجي ونخرجوا واحد الهضره تخرج راي واحد اليمون لونغاج يكون كيقول لك شنو وقع اللي تقالت هضره ومن بعد ديك الهضره تراجعوا عليها وتقالت هضره اخرى ومن بعد من تقالت هضره اخرى بدينا كنجبدوا شي هضره نتاع خصكم تفكروا في الفلوس كاين شي كافوياج كاين واحد الكافوياج الكافوياج الاول هو التصريح ديال السلامي فاش قال على نيته مسكين خاصنا 4 اللعابه كاين جوج تصريحات اخرين لا بلاتي نقول لك بدا بالسلامي السلامي هو الاول السلامي ديك الهضره اللي قال السلامي الجمهور ديال الرجاء شدوا عليه من فمه اش قالوا هما يديروا الضغط على المكتب قال لهم انتوما ما بغيتوش تجيبوا واحد والسلامي كيقول لكم المدرب قال ولا كاع خرج اشتاك ديال توس افيك سلامي بوغ ريكروتمون انا بالنسبه ليا فهمتي كان ياخذوا يمكن سيمانه ولا جوج ويتفاهموا على لا استراتيجي ريكروتمون ويخرج ميساج واحد ويبقاو غاديين على هذاك الميساج. اسمح لي فاضل انا ملي سمعت التصريح البارح ديال جواد الزيات برر هذه القضيه ديال التصريح ديال السلامي قال راه هذاك الوقت كان يلاه جا الطاقم التقني الجديد مع يوسف مازال ما طولوش بزاف مع الجروب هي الاناليز ديالو على حسب ذاك الوقت اللي على هذاك الوقت اللي لا ولكن ثاني هذه كما كنقولوا الى ان بو تيري بار لي شوفو لان حنا في الاول فاش قلنا السلامي جا لافونتاج ان السلامي جا سي كو عارف ليفيكتيف هو السفري عارفين الناس ديالنا وعارفين لو نيفو ديال لي جوار وعارف دونك هذه شويه انا فهمتها على اساس انه ديك الساعه يمكن وقع واحد التوتر اللي زاد ودابا وصلنا لواحد الحاجه اللي حتى هي ماشي زوين هي حنا بغينا انتدابات وإلا ما كاينش انتدابات راكم فاشلين هذه ما كايناش عاوتاني هذه ما يمكنش يمكن اسمح لي نزيد واحد التصريح اخر حتى هو اثار الجدل هو التصريح ديال الناطق الرسمي سعيد وهبي الاسبوع اللي فات في احد المنابر فاش قال راه كاين اشتغال على لعابه كان كيدوي على وغيتم التقديم ديالهم الاسبوع الجاي انا بعدا 100% كان كيدوي على حدراف اللي عطاهم الكلمه واحد عطاك الكلمه وقال لك صافي انا غادي نجي وما جاش هاد الدومين هذا ما فيهش الكلمه هاد الدومين فيه هزتوني وسني
لا ما فيش الكلمه الا خديتي سي لا فان سي سا. ولكن الكلمه كتبدا في الاول كنعيط لك واش بغيتي تجي واش عندك لا بريوريتي واش ضروري خصني نهضر معاك ما يمكنش اجي السلام عليكم خذتوني عاد نتواصل انا لا بروف احنا فيها دابا هذاك الموضوع اخر حتى هو نقدروا حتى هو فيه ما يتقال زعما انت انت تسني في بركان ياك ولكن كتسني في الرباط. المهم انا كنعرف شي واحد كيمشي يسني في فرقه يمشي للنادي ديال ديك الفرقه ما يمشيش للرباط. سان ديتاي يمكن سان ديتاي اللي انا دابا انا شنو عطاني حيت الفرقه كانت غادا الكونغو ديك دابا هاد التوتر الفرقه غادا الكونغو يمكن ليكيب ديريجونت كلهم كانوا هنا ما بين الرباط وكذا باسكو غياخذوا الطياره يمشيو للكونغو دونك مسائل عاديه ماشي. لا انا اللي ما عجبنيش في هذا الشيء ولكن راه ما كنقولش الجمهور غلط. الجمهور عنده الصح وكل شيء متفق باللي خص الانتدابات غير هي رديناها في واحد لا فورمولاسيون واحد الطريقه اللي هذا الميساج كيخرج بحال ما عندنا والو في الفرقه بحال الفرقه فيها الزرقين ولا واحد 50% ديال الزرقين. دابا انا كندير راسي في بلاصه اللعابه دابا اللعابه كيسمعوا سيرتو ليسبوار ان ولا ليسبوار ولي جون كيسمعوا باللي راه ما عندهمش بلاصتهم. راه الجمهور قرر باللي الرجاء خصها انتدابات حيت بعض ماشي هذه الطريقه حتى هي خصنا نلقاو واحد لا فورمول اللي ما ندخل بحال دخلنا في صراع داك اللي يمكن الرجاء ما غاديش اللي تفاجات لها فاضل اسمح لي مهدي هو انه الجمهور ديال الرجاء كل شيء ولا سميتو يعني سبيسياليست تكنيك لا اوتور دو حدراف ولا كل شيء باغي حدراف مع انه العام اللي فات فاش حطوني ولاو كيقولوا لي خصك تمشي دابا ماشي حتى من بعد في الديربي ودابا ولكن حيت بانت البلاصه ديال الجناح بانت في الرجاء وخص شوف والناس بالنسبه للجمهور بالنسبه ليه داك الجناح كان واخا حدراف شادو مزيان كان بوحدو. ولكن اسمح لي عاوتاني فاش حطوني حدراف في التيران ديال مراكش عشان واحد قال لي خصو يمشي والنهار مشى كان اونتر نو كان غير بارابور الجمهور كان غير مأسوف عليه فاش مشى. ودابا فاش ما جاش ناضت القيامه هو الجمهور ما لقاش محسن ما كون جبتي ليه روبين يقول لك الجمهور انا ما بغيناش حدراف ندخل معكم في الاراء. لا بلاتي بغيت هذه النقطه اللي قال فاضل. كاين واحد الفولي اخر اللي هو خصنا نجبدوه لو فيت ان كما قلتي الجمهور بالنسبه ليه الا ما داروش انتدابات راك فاشل. انا جو بونس كو هادشي تاكسونتويا بلو فيت ان لي زانفورماسيون فينونسيير ديال الكلوب تبارطاجاو ان نيفو كبير هذا العام. الناس ولاو عندهم دي ديتاي. زيد عليها بانك هذا العام زدتي في الثمن ديال لي بي زدتي في الكرياج وزدتي في التريبون. دونك الجمهور كيقول لك 150 درهم. الجمهور كيقول لك الازمه راه ما كايناش. الجمهور كيقول لك الازمه ما كايناش كيقول لك حنا داكشي اللي طلبتيه مننا فينونسييرمون درناه. تابونات 13000 واحد وكاع لي ماتش براتيكمون بعدا لي كرون ماتش تيران عامر ولي ماتش مويا داخل جبنا انتداب. دونك الناس ولاو كيحسبوا هاد فهاد لا بيريود راه خلينا مليار ولا جوج ما عنديش لي شيفر مي كنقول زيد عليها انك تو ديكلاري ان هاد العام توني دراجه راه واحد 30 مليون درهم. هاد الفلوس اللي يقدروا يكونوا ما يكونوش دابا مي عند العامه الجمهور الرجاء دابا راه عندها 30 مليار ديال 3 مليار ديال سبونسورينغ وعندها الفلوس ديال بالعربيه عندك باش تجيب عندك باش تدخل للسوق. ونزيد نكمل كيقول لك فراقي اللي 10 درهم دخله ولا 30 درهم دخله كيشريو اللعابه. هادشي اللي كنقراو انا. هذا تا هو حيت هضرتوا قبيله على بروبليم دو كومونيكاسيون ديال الريكروتمون. بالنسبه لي تا هو سي ان اوت بروبليم دو كومونيكاسيون. بوتيتر كو الجمهور عنده الصح بوتيتر كو الكوميتي عنده الصح مي هادشي غيتكلاريفيا الى الكوميتي خرج وقال انا بالنسبه لي يقول كيداروا دي ريونيون مع لي زاديرون راه سو بوين لا هما الفلوس يدخلوا الكلوب هذا الكاش فلو هذا شنو داخل الكلوب راه بوتيتر كو الجامعه مازال ما عطاتناش المنحه بوتيتر كو مجلس المدينه مازال ما عطاناش بوتيتر ها شنو دخل ها شنو تصرف راه اللعابه مخلصين بالعكس على العوام الاخرين اللعابه مخلصينش ولا راه الفلوس كاينين هو دون سكالا راه كاين مشكل في الريكروتمون
وكاين مشكل في بلانيفيكاسيون ديال الريكروتمون، ولكن باش نعرفوا فين كاين المشكل هاد لي زانفورماسيون خصهم يتبارطاجاو ويوليو كلير عند البوبليك. داكور، انا غنبقى منسجم على لي كومونتير ديال الجمهور ديال الرجاء كامل، وغادي ناخذ كاع التيارات. دابا حنا تكلمنا بلسان وكنعطيو الراي اللسان ديال الناس كيقول لك اودي خاص انتدابات. كاين واحد الراي اخر بان في هاد لي دو سيمين الاخرين انطلاقا من ما بعد الماتش ديال الفوس، يمكن جا كداتو المباراه ديال المولوديه وهاد لا سيمين كاين واحد الجمهور كيقول لك اودي الا كنت غادي نعطي الفلوس في هاد اللعابه بالملايين كذا 200 مليون 300 مليون في هاد السميات، اللهم في زريده وفي هبطي كيفاش كيبان لكم هذا الراي هذا اللي كيقول لك اودي مزيان الناس اللي فرحاتهم بعد هاد الانتغراسيون ديال لي جون، كيقول واش ممكن هاد الانتغراسيون تعوض انتدابات؟ كيفاش كتشوفوا هذا الراي نتوما؟ انا بالنسبه لي ماشي هاد المساله ديال الانتدابات. فريق الرجاء دابا الان ما كنشوفش ان هاد المسؤولين باغيين يونجاجيو لو كلوب مثلا 1+3 نسيني مع شي واحد كنعطيه 250 مليون في 3 سنين راه هي 750 باغ اكزومبل، وما ما كتدخلش لهم هاد القضيه هذه في دماغهم. يمكن بالنسبه للريكروتمون عند فريق الرجاء الجمهور اش كيقول هو سوا ديزون يلانتيسيب، كيقول لك راه ما كنفكروش دابا، راه كنفكروا من بعد. حكا كنفكروا من بعد. راه شوف كون سوا كلير، كاينين شي وحدين اللي كيفكروا من بعد وكاين شي وحدين كيشجعوا. انا بالنسبه لي هذه انت غتفكر من بعد، راه داك العام فكرتي من بعد وراك ديتي جوج كوبات اشنو وما خرجتيش قلتي لهاد الناس واخا عذبتهم مزيان على ريكروتمون العام اللي فات وقلت لهم ما عندنا والو، الفرقه غطيح وما ماشي يعني ما غتلعبش البطوله جوسكا لا فان ودازو وجاو دوزيام وكلشي، حتى واحد ما دوا، حتى واحد ما قال في الحقيقه يعني خسرنا الهضره معاهم. اوجوردي كيقول لك حنا اوجوردي كنقولوا باسكو الاتي صعيب، ولكن راه لا كوب داراب راه غادي تسالي يمكن في ديبي مارس. مي غتسالي في ديبي مارس افريل جو بونس سي ان ولكن في الدومي فينال جو بونس غادي في مارس تكون باقي لك ماتش، غادي يبقى ماتش ان شاء الله في الرباط. دونك حتى هاد القضيه ديال الجمهور يسومي على بلاص ديال راه حنا كنشوفوا حيت حنا شفنا الفتح وشفنا واتزم وشفنا ديال، ولكن راه اللي قريب للستاف راه هو جمال سلامي. دونك جمال سلامي يمكن انا فهمت يوسف واش فهمتيش بغيت نقول لك؟ انا فهمت سيتادير هاد القضيه نتاع الانتدابات رابح في توليكو. انا نفسر لك علاش. ها هما جاو انتدابات، داكشي اللي كنتي باغي وقع. ها انت درتي الاخر لا سيزون ما ربحتي والو وكان عندي الصح، راه انتدابات كان خصهم يداروا. ربحتي لي تيتر في الاخر د لا سيزون راك فرحان حيت رجاوي باغي لي تيتر، حيت داكشي الشغل اللي خصك دير، حيت رجاوي باغي لي تيتر وهما جاو لي تيتر. دونك كاين حاجه ثالثه قالها جواد الزيات البارح، قال لك حنا جبنا 10 تلعب وما دينا والو في الاخر العام. ولكن تما درتي اللي عليك، درتي اللي عليك. شنو قالها بشويه الماء تما درتي اللي عليك. ديك الساعه اللي هضر معاك انت تو بونس كو البوبليك ياخذ درتي اللي عليك. واسمح لي عاوتاني بالعكس يقول لك ركروتيتي 10 وفشلتي. لا صدق. حيت اون تيرم دو رونتابيليتي ان انفستيسمون اش كتقول تو انفيستي بو باش نربح، باش بوغ افواغ بوكو. دابا هما كيشوفوا هذا المنظور ديالهم، والله بلاتي يوسف اون انفيستي حيت شي واحد كيقول لك وصاحبي راه غتربح 7 مليون، واش انت سيغ غتربحها؟ ولكن اوني با دون بوليتيك انفستيسمون. كيقول لك جيب لي واحد 3 د اللعابه ب 600 مليون، بعدا ما كاينينش 3 د اللعابه ب 600 مليون، جيبهم وراه ان شاء الله تربح لك وتخلص. لا راه لو كالكول ني با كوم سا، خاصك افيك لو موان دو موان تربح دو غرو موان. ما خصناش نريزونيو دي بوليتيك دانفستيسمون، حيت ماشي شركه تربح فلوس ولا هذه. انا غير بغيت نقول لك على القضيه ديال لو بوزوان. انا جي في ان كالكول سامبل. باقي لنا 21 ماتش في البطوله، 21 ولي كيلكو ماتش اللي باقي لنا في لا كوبا غاب لا سهل الله باقي لنا 4. لا انا حسبت غير لو بروشين تور. حنا باقي لنا الروتور وغندوزو بوتيتر غندوزو هي 3 وعاوتاني لي دو ماتش ريستون في لا ليغ دي شامبيون افيك لو بروشين تور. براتيكمون غنوصلوا 30 ماتش. باقا لك بطوله واخا باقا لك بطوله غادي تلعبها من مي جونفي حتى الماي ولوسط الشان. شحال غتلعب؟ 3 شهور ونص ولا 4 شهور غتلعب بطوله كامله اللي كتلعب في 3 فوا هاد لا ديوري هادي ولا 2 فوا هاد لا ديوري. دونك خصك فريمون يكون عندك ان ايفيكتيف اللي ما كتقالش فيه الهضره. اللي هاد القضيه اللي كتقولوا ديال كنوصلوا ميساج خايب لي جون، ما وصلناش ميساج خايب لي جون. ما كاين حتى شي جون دابا كنقولوا ليه راه معولين عليك باش نديو شي تيتر. لي جون كنقول لهم دابا راه معولين عليكم
الا شي ماتش حتى جينا واحد ولا جوج خصنا نلقاو على من نوقفوا 50 ولا 60% من لي تيتولير. والميساج راه دوزناه للعابه، راه ملي شدينا الفرقه كامله وطلعناها سميتو لي غرادان في الماتش ديال الفوس، راه قلنا لهم بانكم نتوما ما قادرينش على هذا الريتم، ولكن ماشي على ماتش واحد جوجيتش درناها في 2 ماتش. هذا الميساج راه كاين، راه 2 ماتش واحد راه كانت صدقات فيه مع واد الزم. داكشي بنقول ليه انتوما كتقولوا صدقات فيه، انا كنقول ما صدقاتش فيه، انا كنقول مشاونا 2 بوان، انا كنقول مشاونا 2 بوان. انتوما كتقولوا انت عندك الماتش ديال الرجاء، لا حيت هو عنده ماتش بالنسبه لي الرجاء خدات المركب خاص 3 لا سا ديبون مع اللاعبين، راه الناس كيربحوا سا ديبون مع اللاعبين. نهار خسرنا مع الترجي ما قلتلكش راه سيتي ان ريزولتا انورمال، خسرتي مع لو شامبيون دافريك ça peut arriver, ça arrive. Après coup tu peux le dire. Mais تقول لي تعادلنا مع واتزم سي ان بون ريزولتا، لا. مي في ديال هذوك الاكراهات وزيد عليها في هذا العام، زيد عليها في هذا العام اللي عندك دو كونديدا معك في البطوله اللي غاديين بالريتم طالع. بركان راه غادا بالريتم ديال اكثر من 70 نقطه، دي كونديدا معك في البطوله ومعك حتى في السوق هكذاك. وقلت لك غاديين بالريتم ديال اكثر من 70 نقطه، ما غاديينش بالريتم ديال كدا 50 ولا بركان غادي بالريتم ديال اكثر من 70. اي بغيتي دير البطوله ولا ما ديتيش البطوله، الا العام الجاي ما تاهلتيش لا ليغ دي شامبيون ما درتي بحال ما درتي والو. حيت الا العام الجاي ثاني ما لعبناش لا ليغ دي شامبيون مشينا كنلعبوا الكاف، راه ان فري بروبليم. دونك لو بوزوان من ما جيتيه غادي نفسروه نجريو نتيريو نلوحو نغطسو نتنفسو نيشو نخسرو نعياو نتوقفو نطيحو ونعاودو ونزيدو ونكملو ونوصلو. الرياضة محتاجة ديما التشجيع باش تدوم. MDGS نربحو الرياضة. نقطة أخرى اللي تمت الإثارة ديالها بزاف كيقول بأنه الرجاء أو الكوميتي أو الآراء اللي داخلة في هذا الشيء ما عرفاتش أنها تجيري لي ريكروتمون وكيدخلوا معها فرق اخرين، وبزاف ديال اللعابه اللي كتحط عليهم الرجاء اللي كيديهم. وكان التصريح ديال جواد الزيات قال من بين العوامل فيما كنمشيو عند شي لعاب كيدخلوا فيه ناس اخرين. كيفاش كتشوفوا نتوما هذه النقطه هذه؟ هو ما كذبش، اي جوار اي لاعب بغاتو الرجاء كيجيوك الفرقات اخرين حتى هما باغينو، حيت كيقولوا في راسهم الرجاء الا بغاتو راه دارت ليتود ديالها وهذا بلا حنا ساهل عندنا بغاتو الرجاء دونك راه مزيان. ولكن هادشي ديما كان ماشي هذا الكوميتي ولا هادشي عادي في الرجاء. من ديما انا كنسمع هاد الهضره ديال الرجاء دار يد على شي واحد كيبانوا فرقات اخرين. ولكن دابا كنظن حيت ما بقاش عندك الجهد فين تواجه مع شي وحدين يمكن فينونسيرمون صحاح. لا ماشي فينونسيرمون، يا دي جون اللي ما كيخافوش من لونغاجمون ا لون تيرم. مثلا شحال هادي بحال دابا كتسني القديوي سينيتي لي ب 300 مليون العام. Tu penses que دارت ايتود لي روسيت ايفونتويل من هنا العام الجاي او العام اللي غادي يجي من بعد واش نقدروا فهمتي؟ دونك يعني tu engages le club pour un montant ديال 900 مليون على 3 سنين و tu t'en fous. علاش؟ حيت كاين هذه القضيه ديال سي الجامعه فهمتي. سي بور سا سي الليتيج سي بور سا كو راه باش تسيني مع شي واحد راه كدير البودجي ديالك وكتعرف بان خصك تكون سولفابل. هاد الناس كيبغيو يكونوا سولفابل لان راه من 2013 لدابا راه كانوا مشاكل. راك شي كانت كتسال الفرقه 10 مليار. البارح قال لك اول زيات يلا خلصوا اول من ليريتاج القديم. دونك راه هذا هو اللي كيخلي الانسان وحتى هاد الفرينيزي ديال لي بري اللي طلعت راه الا ما حبسوهاش لي كلوب غيزيدوا فيهم لي كلوب كما قال فاضل كيدخلوا عليهم ولكن خاص واحد يكون كيريزوني. ما يمكنش ان جوار عنده 36 عام تعطيه 250 مليون العام. انا هذا الراي ديالي والله اعلم فهمتي. دونك يفو ثاني كاينه اون بول، كاين واحد اون انفلاسيون. خاص واش كره القدم كتستحق كاع هادشي كله بعدا نقولوا هذه القضيه هذه. مازال لي سالير جو بو دير مي دي سالير كيوصلوا ل 20000 دي بريم سيناتور كيوصلوا ل 2 3 4 الجمهور دابا كيسمع كيقول لك ودي انا ما شوف ما تعاودش ليا كيقول لك انا هذا الشيء انا كيخصني لي ريزولطا خصني الشامبيونز ليغ وخصني كاس العرب وخصك التعزيز ديال ليكيب. هادشي اللي الجمهور ما ينساش عاوتاني فين كانت الفرقه وفين ولات. هادشي انا ما كندافع على حتى واحد، غير بغيت نقول لك بان كيف ما كنقولوا مثلا خسرتي الفلوس بزاف واحد الوقت وما قد بحال مشيتي فوق الطاقه ديالك
tu dois خصك تعرف بان غيدوزو اعوام عجاف باش تزير pour mieux démarrer après. خصنا نفكروا الجمهور 2014 2015 2016 راه داروا انتدابات وكبيره وشي انتدابات كبار اللي دابا باقيين كنخلصوهم دابا ياك زيرو تيتر. انت جبتي انتدابات وخلصتي غالي قديوي راه مليار خصك راه اللي خصك تخلص ليه جاتك في الليتيج. شنو جبنا في 2014 2015 2016 شنو بغيت نقول بهذا الميساج سيتادير الا حنا اختارينا واحد المسار وهذا المسار فيه واحد لا شابيتر كبير ديال تصفيه امتصاص الديون دوك امتصاص الديون وسيرتو في لا ميثود دو جيستيون. ماشي انا ندير دي شيكون بلون باش حيت عارف باللي لا فيدراسيون غادي تكوفري من بعد نلصقها في المكتب الجاي ونلصقها في المكتب الجاي. راه دابا خص يعرف الجمهور بلي باقيين كنخلصوا شي لعابه اللي تشراو في 2014 2015 و2016 دابا باقي كتخلص فيهم. وهادشي كله راه ديتي الكاف. انا بالنسبه لي انا كنعرف في الحكمه وفي التدبير السليم ما بغيتش هادشي للرجاء من بعد ما بغيتوش. دونك نديروا داك الشيء على قد الفلوس اللي عندنا. راه كل شيء عارف باللي خص الانتدابات ولكن راه ماشي بديك عصا سحريه بغيت انتدابات نجيو باش تشري. راه قبل ما غنشري راه خصني كاين بزاف دابا الجمهور كيشوف فرق اخرين كيريكروتي يقول لك كيفاش كيديروا لهادو مي سي دو تيب دو ماناجمنت مختلف بغيتي ولا كرهتي. هي كاين حتى واحد لو فولي اللي كيبان بوتيت كون اتور ما عرفتش انا واش هادشي بصح ولا لا مي كيبان لك ان كاين ان بروبليم في لا بريباراسيون ديال الريكروتمون اللي كتخلي هاد القضيه اللي قلتي ديال حنا ملي كنحطوا يدينا على شي لعاب كيتحطوا عليه الفراقي. الاخبار مثلا كتخرج لا ديسكريسيون سي فري كو دابا مع لي ريزو سوسيو مع هادشي لي زانفورماسيون اللي كتخرج لي زاجون كيخرجوا الخبر ماشي كتولي سيغونشير. لا هادشي كاين واخا ما يكونش فرقه دخلت عليه هذوك كيقول كيرجع للفرقه اخرى يقول لها لا السماسريه انهم كاين عندهم واحد الجيش واحد النمط الجيش في الفيسبوك هذيك كاينه هذه ولكن عاوتاني ما نديروش ديك القضيه نتاع نسلتو حتى حنايا ونقولوا راه كلهم راه اللي الناس اللي كيقولوا بغينا انتدابات كيقولوا حيت باغي الخير للفرقه ولكن كاين واحد الجناح بحال الجناح اللي هذاك عنده اغراض. المشكله هو ان تخلطات هذا هو المشكل. راه البارح زياد شنو قال اقليه هي اللي كتقول انتدابات ودايرها بالضغط. انا ما كنقول لا اقليه لا اغلبيه ولكن اللي نقدر نقول لك كاين اراء اللي فيها سيتادير فيها اللي باغيها بقلبه وكاين اللي عنده اغراض شخصيه. ثاني المشكل اللي يقدر يلقى شي كوميتي جراج سي كو اي حاله هضرتي عليها كتلقى لي كونتر اكزومبل بحال دابا كنقولوا دابا راه المشكل سي كو فرق الاخرين كيخلصوا كثار ولا راه لي ترونسفير اللي درنا في العهد الرئيس السابق اللي ما كان عنده اللي كنا كنقولوا 0 درهم راه هادشي اللاعب اللي جاب راه الا ما سنا مع ياميق سنا مع شاكير ما شراش هو شراه ولد بوعبيد. ودابا حنا لا هو زيد عطيني لي زيكزومبل. كيفاش شراه ولد بوعبيد؟ ولد بوعبيد هو اللي حط الفلوس باش جا هو ماشي حسبان. ايوا حنا دابا لا انا كنقول لك فوالا كيفاش كيدبروا الانتدابات. هو دبرهم حتى دابا يا جور وشاكير وحدراف. لا ما متفقش يدبروا بهذه الطريقه. انا الطريقه بغيت هادشي راه قالوا الرئيس. هادشي راه قالوا الرئيس راه قال لك من الخريطين مازال كيعطيو الفلوس للرجاء راه قالها البارح هادشي. لي ماشي بور دي فان دو ريكروتمون. لا بور دي فان دو ريكروتمون بور دي فان دو ريكروتمون اللي خرجت ديك الهضره ديال 170 مليون ولا 190 مليون ديال الحدراف كان غيعطيها واحد من الخريط وقال لهم لا ما كانش غيعطيها من خريط واحد. هادشي قالوا اييه ولكن اش كنقول صافي دونك حنا دابا في 2019 2020 ماشي با شونجمون. لا ماشي با شونجمون غير هو بوتيتر كو افون لا ماجوريتي ديال لي ترونسفير كانوا كيداروا هكا دابا نو دابا ملي فريمون كنوصلوا لواحد هو حدراف كيقول لك انا مازال كنتسال الفرقه هو سنا مع مثلا حسبان كيقول لك انا كنتسال الفرقه 120 مليون دونك فهمتي دونك تو ريكروت فايتين لي كاباسيتي ديالك. ولكن الا حدراف كيتسالك 120 مليون شنو 120 مليون ديال عام ولا ديال عامين ولا ديال 3 سنين ولا ديال كيتسالها ولكن بقى عامين هو في الفرقه بقى عامين كيتسال 120. دابا في وسط هذا النقاش هذا لانه بعض المرات ملي كتكون تناقش انتدابات كتناقش لو شوا بعدا ملي كتشوف السوق شنو فيه كتناقش الفلوس واش عندك باش تجيب ولا ما عندكش باش تجيب واش خاصك ولا ما خاصكش. يعني في وسط هذا الشيء كامل شحال باقي باش تسالي الفتره ديال الانتدابات باقي ايام قليله. نسينا واحد الحاجه اوبري هو انه malheureusement pour le Raja un achat il est conditionné de partout.
علاش لي كونديسيوني يعني خص تفكر بزاف د البارامتر ديال واش غتشري واحد باش تخشيه في لا ليغ واش غتخشيه في كاس العربيه ولا تلعب به غير في البطوله فهمتي الا دونك بقى لك بلاصه واحده في لا ليغ دو شامبيون. هذه غترجعنا لواحد النقطه مهمه هو لا ديريكسيون تكنيك اي سبورتيف. دابا لا ديريكسيون سبورتيف راه باغ ديفو عند السلامي سبورتيف تكنيك عند السلامي والسفري وابو شروان واش هذه عاديه ديال عادي؟ واش هاد القضيه عاديه في ان كلوب بحال الرجاء؟ لا باسكو سي اون سيتوياسيون اكسيبسيونيل حيت علاش هو مشى كارتورون جا هو لقى داكشي يقضي به. لا هو اللي مشى فتحي جمال اللي مشى فتحي جمال بحال كنهضروا على مشى فتحي علاش حيت هو هاد القضيه نتاع يجي السلامي يهضر ومن بعد يجي الرئيس يهضر ومن بعد يجي وهبي يهضر كانت عندك اون ديريكسيون تكنيك هادشي غيكون كاناليزي وتفكروا فيه من جميع النواحي وخرجات ديسكور واحد. دابا هادشي هادشي كان خصو يكون ولكن اللي كنقول لك ها هو اللي طاري دابا خصك واش غديرهم دي غرو كاليبر واش غتشري بالثمن باش يلعب لك البطوله انا مش خايف ان غيداروا انتدابات غير باش يداروا انتدابات باش الناس يبردوا دونك غادي غنجيبوا واحد جوج ولا ثلاثه وغنقول لك راه درنا انتدابات ولكن ما داخلين في حتى شي استراتيجي دو ما جاوش بشي اضافه للفريق ولكن جاو باش نسكتوا الجمهور. خلاصه كيفاش كتبان لكم الصوره حاليا باقي ايام قليله وغتسالي الميركاتو؟ انا بالنسبه لي الكوميتي كيقول لك غادي يدير انتدابات خاص كيهضروا على جو با واقيلا جوج ولا ثلاثه لعابه الا ما داروش انتدابات جو كونسيدير بان الكوميتي كيقول بان هاد ليفيكتيف اللي عنده راه كافي. صافي هاد الملف خصو يتسد خصنا نمشيو مع هاد الفرقه حتى لاخر العام وديك الساعه كما قال الرئيس راه المحاسبه كتكون في الاخر. الا داروا ثاني دي ريكروتمون ساشون كنزيد لا كونديسيون بان الرئيس قال لك الا داروا دي ريكروتمون راه غادي يجيو دي جوار كي سون فالابل. قال لك حتى هو المشكل اللي عندهم هما دابا في المارشي ما باغاش يجيب شي واحد اللي جا هو يمشي ولا ياخذ بلاصه ديال ان جو. سيتادير الا داروا راه الكوميتي غادي يكون ديك الساعه دار اللي عليه فيغ لا فان ثاني د لا سيزون غنتحاسبوا سواء كانوا لي تيتر سواء ما كانوش. مي غير انا الهضره اللي بغيت نقول هو وي لو بوزوان كاين ريكروتمون خصهم يداروا ولكن داروا ولا ما داروش هاد الهضره ما خصناش نبقاو نسمعوها ابخي لا فان دو الميركاتو لان سينو هادوك الدراري مساكن غنحطوهم في واحد الجو اللي ما غينفع حتى شي واحد ومازال تابعين الماتشات ومتابعين دي واحد الريتم زعما طالع بزاف. انا بالنسبه ليا بحال المهدي داروا دي ريكروتمون راه هو داك ما داروش خاص الجمهور ما يكونديسيونيش يعني الحب ديالو للفريق ولا التشجيع ديالو للفريق على اساس انه لما كانوش دي ريكروتمون لان دائما غتلقى الناس كيتسناوك في الدوره يقول لك واش قلنا لك فهمتي في اي خساره واخا تخسر بلي 11 تيتولير اللي كلهم هما الواعرين. دونك هذه المساله هذه خاص دار جانب والجمهور خاص يعرف بان فريق الرجاء غادي يعيش واحد غنقول لك واحد 3 ولا 4 سيمين ديسيزيف بالنسبه لي زوبجيكتيف ديالو. دونك خاص يلتف حول الفريق في انتظار المحاسبه. فاضل واش نقدر نزيد على هذا ختم زيدنا شي اريا لا هو دابا باقي 30 ماتش. انا كنقول للجمهور بلي هذوك 30 ماتش اللي هضرت عليهم مهدي راه ما غنربحهمش ب 30 كلهم ما غنربحهمش ولكن ما حدنا غاديين في الطريق بالنسبه للمهدي خصك تربح 30. لا مثلا دابا غادي يجي الماتش بقى له 15 يوم ديال الجزائر العاصمه ياك لو 9 فيفري راه يمكن وراه عندنا زعما حظوظ كبيره 90% اننا ندوزو لنصف النهايه. انت دستي $200,000 ل $500,000 مضمونه ونقصوا لهم واحد. انا نقول لكم واحد $30,000 اليوم. انا الا ربحنا كاس العالم حيت الرجاء جات معطله لواحد الماتش ما طلعوش في لاميطون ما ماتش $5,000 ديال سند ما عطاش واحد التصريح قال لك رفض باش يعطي انا نقول لكم الراي ديالي الشخصي حيت هضرنا بزاف على الانتدابات. انا ما غاديش نكون ما غنقصحش بزاف مع هاد الكوميتي اللي كاين في الرجاء على الانتدابات ولكن الا مشينا بعيد في كاس العرب ودخل داك المونطون اللي دخل هنا هاد الوقت هضره اخرى لان داك الوقت خاص لو ميا كولبا بالبوبليك الفلوس لا ولكن لا الفلوس اللي غادي يكونوا عندك ما يمكنش تجي داك الوقت وتقول ما نديرش انتدابات حيت عندي مشاكل ديال الفلوس. تكون حليتي الازمه حيت راه 6 المليار حل لك المشكل ديال غادي تحل لك جميع المشاكل وداك الوقت انا الاول اللي غنقول انتدابات.
فريق الرجاء هاد الايامات مقبل على واحد الكالندريي الا سمحتوا لي نقراوه كاملين، فيه واحد الكوكتيل ما بين البطوله وكاس العرب والتشامبيونز ليغ. فبعد ما جيت يا سيدي المهدي من الجزائر من عند شبيبه القبائل لو دي جونفيي، عندك لو 14 مع اتحاد طنجه في طنجه، لو 19 عندك الماتش بركان نهار الحد، هذا عاوتاني حتى هو داخل في دوك لي ماتش ديال اللي كتلعب مع خصم مباشر اللي لا لعب معاك. وخاص واجي واش الرجاء تبقى تماك في طنجه لا في الشمال المغربي يمكن من طنجه يدوزوا البركان بلا ما يجوا شي يومين هنا. موراها غادي تدخل المولوديه الوجديه لو 22 لو 25 غادي تمشي بركان وجده زيد لا وجده في كازا لو 22 مع المولوديه الوجديه هنا في كازا، لو 25 غتمشي باش تلعب مع الترجي التونسي في تونس، اي لو 1 فيفري غادي تدخل لايس فيتا كلوب، لو 5 فيفري مع خريبكا، لو 9 فيفري مع مولوديه العاصمه، ولو 12 فيفري مع لي فار. الله يستر. انا اللي كنتمنى ان الرجاء في الماتش ديالها مع الترجي تكون امر ديال التاهيل تحسم. لا غتمشي تربح تما. لا تربح ولا تعادل، كنقول لك تكون المساله محسومه ما يمكنش قبل من فيتا كلوب. راه هو الماتش الجاي. لا اش كنقول لك باش في المباراه ديال فيتا كلوب ندخلوا صحاب مهدي اللي هما الزريده والطبقه واخا لا الزريده ما كاينش في لا ليست، ما كاينش يدخلوا الاخرين الهبطيو مذكور انت بغيتي زعما تفضي لا كاليفيكاسيون عند الترجي باش ديك لا بريسيون تربح ماتش ترتاح باش او موان فيتا كلوب تلعبوا انت. وهذه الهضره اللي قلنا على لالي ديال لا كوبا غاب، هذاك الماتش كان خصو يسالي اكثر من 2-1. كره تا هو الماتش ديالو الروتور في الكالندري كان يهنينا شويه. دابا داك الماتش الروتور غتلعبوا كاين اونتر لو 5 et le 9 ياك. دابا السؤال اللي عندي باش 6 7 8 9 السؤال اللي عندي ما بين خريبكا وما بين مولوديه العاصمه. السؤال اللي عندي دابا في هاد لي ماتش كاملين ضروري غيكونوا دي ماتش عاوتاني نفس النسخه ديال واتزم والفوس. ولا شي ما بغيناش. شوفوا مع المدينه وإنا ماشي ما باغيش. انا بالنسبه لي ديك نبدلوا 7 ولا 8 ما خصهاش الدار عاوتاني. نحيدوا جوج ثلاثه. بغيت نقولها للسلامي يبدل الفرقه، ما يبقاش يبدل زنيتي راه ما كيجريش، زنيتي راه واقف في بوطو، خليه هو اللي كيعطي لا سيرونس لاحظت في هاد الايامات راه شحال من مره طاح وكيشد ديما ديك الرجل اليسريه. لا الا كان مصاب خاصو يتعالج، ولكن باش ندور الفرقه وندور مع تلقول ندور الفرقه هي 3 ماكسيموم 3 د اللعابه اللي نجيبوا لي جون ولي زيسبوار، ولكن ماشي 7 ولا 8 بحال درنا مع 7 ولا 8 ماشي لي جون لي زيسبوار، 7 8 ديال لي جون ولي رومبلاس. لانتيغراسيون ديال لي جون هاد الايامات واش كتنفع في هذا الكالندري؟ شفنا الزريده شحال من مره، شفنا الماتش اللي داز زكريا الهبطي، شفنا مذكور في مباريات اخرين، شفنا بزاف ديال اللعابه. كيف شفتوا انا باش ما كان كيف ما كانت النتيجه لو في انك تقحم بعض الشباب في هذه اللقاءات اللي ديال لو نيفو، سورتو جو بارل دو نيفو، رغم انهم يمكن ما يكونوش ولا ما يعطيوش واحد لو روندمون، باسكو راه خصك تسنى انهم يعطيوكش واحد روندمون، لان الريتم كيكون طالع بسيشيكمون ديجا عارف داخل ما داخلش ضد شي فرقه في البطوله، ولكن لاعب لا تشامبيونز ليغ باش ما كان سا فورس لا بيرسوناليتي، والنتائج يمكن ما يتعطاوش دابا ولكن يقدر يتعطاو ابري. لا بروف سي كو فاش الرجاء احتاج الزريده راه دار ان تري بون ماتش مع المولوديه، انا بالنسبه ليا وجدتيه بوغ ان ماتش. دونك هاد المذكور هاد الهبطيت هما كيتوجدوا باش في هذيك لو ريتم انفيرنال اللي حكيتي لينا ديال الماتشات، تقدر تلقى الهبطي، تقدر تلقى مثلا تميزو، تقدر تلقى مذكور تا هو مزيان. سي كوم سا يفو خاصك تعطيهم لا كومبيتيسيون باش نار تعيط عليه تلقاه. المستقبل زعما الانديه الكبيره هي اللي كتفكر في المستقبل، ما كتفكرش غير في الماتش ديال نهار الحد والنتيجه نتاع نهار الحد باش ترضي الجمهور، كتفكر حتى في اللعابه اللي غادي يكونوا من هنا عامين 3 سنين 4 سنين، وكاينه حتى توجد اللعابه اللي غادي يمكن تبيعهم الفرق اخرين وتبيعهم بون بون فالور، زعما بواحد الثمن اللي غادي يكون عنده الفائده للفرقه. دونك انا بالنسبه لي هذا الشيء انا اشاك فوا كيدخلوا واحد ولا جوج عاوتاني ماشي 4 ولا 5 ديجا مذكور بغاتو اولمبيك خريبكا صراحه كنفرحوا بريتي. دونك حتى هما غيكونوا لي تكنيسيان ديالهم عارفين بان لو جوور الى اون مارج دو بروغريسيون، وإلا ما دارش شي غران ماتش، الا دخلنا شي واحد من هذوك الدراري الصغار وما دارش غران ماتش ما نديروش عليه ونضربوه. شوفوا مع المهدي لا هي منير، شوف لي جون ولي 3 بوين ما كيطلعوا، سي دو لين باراليل. اكزاكتومون لانتيغراسيون ديال لي جون مهمه وضروريه.
مي اللي ثاني من اللي كتبان لي انايا بهاد ليفيكتيف لانتيغراسيون ديال لي جون ني با ان شوا ماشي اختيار. بالزمننا غنانتيغريو لي جون بهاد ليفيكتيف بالزمننا. حنا دابا كنطلبوا غير كما قال فاضل ماشي نانتيغريو 2 و 3 لي جون في نص الماتش ومعاهم 3 ولا 4 ديال لي رومبلاسون. بغينا غير ملي تكون هاد الانتيغراسيون تكون واحد ولا جوج مع ليكيب تيتولار. مي باش الا كان غير يتربى مزيان. مي في الكالندري اللي كتقول اللي قلتي لنا دابا وهاد ليفيكتيف وإلا ما داروش واحد لا ولا كونترانت باسكو تقول زريده ما مكاليفيش هنا هذا مكاليفي هنا صعيبه فهمتي هذا ما مكاليفيش ضروري غيلعبوا لي جون. جو سي با انا كنقرا في دي باج ديال الرجاء لان الناس كيبروبوزيو زعما لا فامي رجاوي راه كبيره بزاف والناس زعما كاين دي جون اللي يهضروا على دي جون كي سون بريتي دابا وكي فون دو بون شوز. كيهضروا على سميتو واحد بعدا شفناه في ليكيب بريمير عمران في الجمعيه السنويه. عمران يفي ابارامون اون بون سيزون وستاناري لعب اللي فات اللي فات وكان مزيان ودابا عندنا بروبليم في الرياضه. ولكن ملي دار واحد لافوت الجمهور ما رحموش. هذاك الشيء بغيت نقول لك هذه لا راه كيبغي اللاعب يكون من ولد مو فهمتي والماتش الاول بغيتي تكون زعما ما رحموش الجمهور العام اللي فات. كاين هذاك الدري تيغانا اللي كان ناض عليه الهضره في الاول العام وهذه اكزاكتومون اللي يقدر يكون نيت رومبلاسون ديال العرجون. انا رجوع التوليات سميه نزيد لكم السوداني تا هو فين هو السوداني انا لي جوار لعب مع اليوناف مع كرول. انا لي جوار ما نقولش دابا عارف النيفو ديالو لان ما كنتفرجش فيه مي سي ان جوار دابا اللي كيلعب مع الحمر بوسدرا حمزه بوسدرا. الحمر ما غنحلوش معاه. الحمر سي كان اللي غيقول لك واش هذا السيد بعدا خدام ولا ما خدامش ليك سي فري وتا الا كان غيسهل. دونك راه كاينين دي سوليوشن اللي بوتيتر اوكا انا ما كرهتش ان لي ترانسفير يكونوا مي حتى الا ما كانوش يزيدوا يفكروا في هذا الشيء واخا ما بقاش بزاف. مي الانتيغراسيون ديال لي جون هذا العام بالنسبه لنا سي با ان شوا. بالزمن غنانتيغريو لي جون لان هادشي ولكن على الاقل غتخرج فيها ربح. بيان سور هذا الشيء دابا ديجا زريده. انا جو كونسيدير هذا ديجا زريده والمعطي ديجا هاد الجوج ربح هذا العام ربح مزيان. باقي مذكور شويه وهبطي مازال لكن باش ربح مهدي خسرتي دي بوين باش تربح. راك لعبتيهم ومالوغوزمون باسكو كنقولوا ما ربما الرجاء جوندر لوتي لا غريب ولا تلونسي لي جون وتربح مي او موان سي تو بير دي بوين اي تو غان ان كونتر بارتي دي جوور سي بون. بهذا مستمعينا الكرام كنوصل لنهايه هذا البودكاست. كنتمنوا التوفيق لفريق الرجاء البيضاوي. شكرا يوسف شاني. شكرا مهدي الزكراوي. شكرا خويا منير. شكرا فاضل عبد الله. شكرا منير. وكنتمنوا الجمهور الرياضي وجمهور فريق الرجاء البيضاوي انه يقضي اوقات ممتعه على راديو رجاء والبودكاست ديال بيرجيغو. الى اللقاء. هذا البرنامج قدم لكم من طرف كوتي سبور. كوتي سبور منتوجة المغربية للألعاب والرياضة. MDGS نربحوا الرياضة.